لا انه الحلو بيصلوا، كيف؟ بدي يصلي لربه بيكون في اخلاق على القليلة. ضحك ضحكني شوي. يا انسى. لا ضحكني شوي، ضحكني شوي، ضحكني شوي. ما رح اتركك غير تضحك. لا عادي. okay بس ما حدا. لا ما بوسخ راسي. انت بتضحك. دخلك عندك. شو اسمه زوق، انت بتصح حالك، بتصح حالك من جوا. بص يا زكي، انا نفس الكلام. انا طلبت وطوا شوية صغيرين، طلبت تاني لقيتهم ما وطوش، فخلاص اتكلم، اصل هعمل ايه؟ والله كثير قلقان. كبر دماغك، بس انت يعني هتقعد تستنى لغاية ما. لا بس ركبوا بظهورنا كثير. عديها عديها، كبر دماغك. كثير ركبوا بظهورنا مش شوي. المشكلة مش حابب اوصل لمصيبة، هاي المشكلة. خلص خلص، هاي المشكلة انه انت طب لحظة، مش كنت عم بتقول، مش كنت عم تقول اذا انت مزق او ساكتة وساكتة وساكتة وساكتة، مفكرينك هالقد حجمك. انت ما كنت عم تقول بيصلوا وليك شو بيعملوا؟ انت ما بتصلي؟ خلص صلاة اخلاق حبيبتي. ايه okay، ما مش هيك، ما اخلاق، اخلاق اساس الدين حبيبتي. بعرف، طب ما مش هيك عم اقول لك روق. مش واحد يكون لسانه زفر وبلا اخلاق مع كل العالم okay، شو هالمسخره؟ ما تصلي احسن، كون انت بتصلي، ما بقى ما تاخذ وتعطي، خلص انسى. المشكلة تمسك الكابة ليه ما انت.